البنات، اول مرة كتبتوا لي بزاف في انستغرام، المهم شي ربعه ديال les messages جاوني تقريبا بحال بحال. قلتوا لي منال جمعي فلوسك، خدي لك شي دار في المغرب، شي حاجه، شي appartement. قلتوا لي غتندمي après. ما عرفتش، نقدر ندم après وما نقدرش زعما نقول لكم احساس ديالي في المستقبل كيكون، ولكن انا دابا حاليا انا واحد الانسانة تبغي تعيش. ما عنديش ديك العقلية نزير راسي باش ندير واحد l'appartement في المغرب ونسدها وانا عايشه هنايا، اللي نقدر نمشي ليها مرة في العام. انا اصلا ما تنهبطش كل عام المغرب، يعني مرة في عامين ولا هادي شي. صراحة c'est pas pour moi، ما نقدرش. شوف انت تتحل الباب. صراحة انا ما تنفكرش بحال هكا وما نقدرش نعيش بحال هكا. انا تنعيش نهار بنهارو، كنعيش لراسي، تن profiter في la vie، كنحاول نعيش بنتي احسن طفولة ديالها، تسافر حتى هي تشوف بلدان جداد، ت profiter، ما نبقاش حابسها غير في الدار، تاكل مزيان. Voilà، انا بحال هكا، يعني كل وتفكيرو. هادشي ما تعنيش انني احسن منكم ولا نتوما احسن مني، ولكن كل وتفكيرو، كل كيفاش كي gérer الحياة ديالو. انا صراحة تنبغي نعيش، كنبغي ن profiter. انا تكون عندي غير 10 اورو غنمشي نقدر ناكل على برا ولا نخرج لشي parc، المهم ما تبقاش عندي. صراحة انا ما تنجمعش الفلوس وما عنديش العقلية ديال جميع الفلوس. عندي شي حاجة à côté ديال دوا ديال les cas d'urgence، ماشي زعما ديال ندير دار ولا شي حاجة وصافي. كل حر في حياته والله يسهل على الجميع.